la tenue. علاش؟ عندي غير موان. قولي الناس علاش؟ حيت نقصي مينيموم عندي خصني نقص واحد 2 سنتيم شاك بارتي. حيت النهار اللي جيت عند سعيده باش تصوب لي لا توني كتاخذ عليا العبار وداكشي، خدات عليا العبار ومشيت غبرت عليها. ودابا انا اليوم جيت باش ندير ليسياج ولبسنا لقات بلي الكتاف طاحوا وكلشي تنقص. دابا كل بلاصه غادي تنقص منها واحد 2 سنتيم 2 سنتيم 2 سنتيم. قالت لي ان تور دو 8 سنتيم ان تور دو 8 سنتيم. قالت لي اش الخدمه المعاوده هادشي اللي عطا الله، غنزيد واحد شويه غادي تعاوديها كلها في الصاله. صباح الخير عليكم صحابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده. كيف ما سمعتوا معايا سعيده قالت باللي راني نقصت، بصح راني نقصت. وانا دابا سعيده درت ليها الخدمه مضوبله على جوج، لان فاش نهار الاول شدات عليا العبار على اللبسه اللي غادي تخيط ليا، فكان داك الساعه عبار، ومنين رجعت باش ندير ليسياج لقات عبار اخر. دونك انا درت لها تماره غادي تعاود الخدمه عاوتاني من جديد. فاللي بغيت نقول لكم ان مازال كتسالوني الفيديو اللي غنشارك معكم مع هناء باش تشوفوا تشوفوا لا طاي ديالي كيفاش ولات وتشوفوا، وايضا نعرفكم على شحال نقصت تاع الوزن. راه باقي كتسالوني هذا الفيديو اللي غادي نصوروا لكم، يمكن نصور لكم الاسبوع المقبل باذن الله. مشيت عند سعيده لانني كنوجد واحد البرنامج غادي نصوروا الاسبوع المقبل لفائده القناه الثانيه. ما نقدرش نقول لكم سميت البرنامج، خليها مفاجاه لان غنشارك معكم لي ستوري. واللي بغيت نقول لكم هو هذا البرنامج هو انه محبوب عند الناس وما يمكنش ما تفرجوش فيه. هادشي اللي كاين. وفي نفس الوقت بغيت نشارك معكم بعض الموديلات ديال فصل الشتاء اللي كاين عند سعيده فاخر ما كاين. ناخذ لي ديتاي ديال هاد لابارتي باسكو سا سي ساري هذا نتكك في ديتاي في لو دو هنا كوم سا. دابا كيبان ليه هدا نقص لك شويه من هاد لي بلي اللي هنا باش بان يشوف. ريغارد كوم سا سي بلوز انتريسون ياك. نخلي لي بلي فلور داكور في كوم سا ما يبانوش معمرين، ما يبانوش معمرين. انت ريغارد انت سي لا ميم شوز تشوف ابري. ريغارد هاد لي بلي يكونوا لور. واه صافي احسن ياك احسن من هنا. داكور سي بون. اطلع هنايا ياك. شوف ريغارد بالصحة. الله يحمد. شوف احمد اجي شوف هاد لابارتي غتعاود تحل هاد لاجيب هنا. وي غدير مونتاج سامبل وي كونطور حتى لهاد لابارتي يبقى لك هنا واحد 30 سنتيم كل هادي بلي صافي. باش هادي لاص باش بان ناعس رقيقه من القدام ولي بلي بقاو اللور. صافي. هنا راه هدا نقصات واحد 2 سنتيم. غتنقص طلع هذا حيت الكتاف جاو هابطين. طلع هاد لو بوين هنايا عاد دخل ب 2 سنتيم في
لا مونش هنا في هاد لابارتي شفتي لي تراسي راه هانت شفتي باش دير اجيسي صافي ميرسي. وهذه سعيده واش غادي ديجا هادي ديجا ريغلي شفتي هانتي ديجا لي بوين ديجا ماركي. هنا كتجي لا على الطول ما لا تشتغل بحال هكا نو حيت كيجي ان زيب هنا كيمشي صافي كيقبط لك. هاد لاموسي ما عندكش مشكل تقدر تطلعي بغيتي تطلعي هنا الفوق كاع بحال هكا بحال هكا ما عندكش مشكل كتطلعي كما بغيتي. داكور نقدروا نديروا ان اسياج قبل ما تاخذها واخا pour voir c'est ok ولا نديروا دي بتيت روتوش صافي داكور با بروبليم. الزوينات ديالي انا كاينين بعض الموديلات شفتهم عند اختي سعيده معلقاهم عجبوني دي موديل زوينين كتوجد فيهم دي كليونط ديال هاد الليل وقلت لها عافاك الا ما عطيني شي حاجه نلبسها باش نوريها للزوينات ديالي باش يشوفوا. وسعيده بطبيعه الحال غادي تشرح لينا وتقول لنا هادشي اشنا هو والخياطه وداكشي وداكشي. بون هادي مليفه بروميير شوا عملت فيها الزواق المعلم avec un dégradé de couleur qui va avec يبقى غادي في لو ستيل ديال البرد ما يكونش دي كولور فلاشي. خدمتها نوتر عين عقده وبور فير سورتير جلابه عملت هاد لي موتيف في الكتاف باسكو لا بلوبار كتلقى الخدمه كاينه هو دا هكا بلديه لي نورمال كتلقاها في الخراط ما كعرفتني كوم دابيتود كنبغي ندير شي حاجه ان بو اوريجينال هي فاش حاولت نديرهم في لي زيبول في الكتاف وكيبانوا لي كتيفات طايحين خياطه مخزنيه. بون انا جو بريفير نخدم على لو كور دو لا فام بحال دابا اللي كتكون لا فام باغ اكزومبل غروس خصك تحاول تنقصها باش تبان فين كتلعب على لو فهمتي باش تخرج اون فام بارفيت. دابا كنخدم على لو كور دو لا كليونت لو كور ديال لا كليونت سي سا وي داكور. ما كنحاول اللي كانت رقيقه تبان شويه عميمه تبان شويه عامره وهذا اللي كانت غليظه خصك يضعف فيها لان كتبقى الفصاله كتلعب دور كبير بيان سور حيت شاك كور هو كتخدم عليه ما يمكنش دير ان تريك كيف ما كيقولوا هما سي كيكون ستاندار مي انا ستاندار صعيب ستاندار خص اللبسات تكون ديال مولاتها فريمون ديالها ماشي داكشي البريت ابورت اللي كتعرف ما كيجيني بحال اللي غير عشوائي شويه. فهمت انا غادي نحيد هاد الجلابه هادي وغادي نشوف واحد الجلابه اخرى راه عيني مشات فيها ونوريها لكم. انا نلبس ونوريها لكم دابا. هذه حمقاتني انا هاد لا كولور كتسطيني وعمرني ما خيطتها ولكن غادي تخيطها لي سعيده في البرد. مرحبا بكم بليزير. انا سطاني هذه. بون هذه كانت انسبيري من دي شين حاولت نخرج بليزيور تيب دو شين. هذه شوفي لي فورم بحال هذه كندخل هذا زواق المعلم اييه وي حاولت درتها جلابه موديرن. واو وي شتي لا فيزيون ولا عجيبه زواق معلم فورم شين دي شين عجيبه فنه وعجبني حتى هنايا الديتاي في الديتاي عرفتي لي الديتاي ديال الديتاي ما شاء الله بارك الله فيك ما شاء الله. حتى الخدمه سي تري فان سي خدمه على شعر خدومه باليديك سعيده على ما وي على ما سي تري فان شفتي الطابع ديالك ويلي توريني خدمتك سعيده. بغيت غير نقول لكم واحد النبذه صغيره على سعيده الحام. هو سعيده كنعرفها من 2008 منين كان الفيلم ديال خربوشه كان مشارك في المهرجان الوطني ديال طنجه. بالنسبه للناس اللي متبعيني وبلي مره ملي كنت حامله بنتي الاولى فاش خديت الجائزه ديال احسن ممثله وانا واقفه في لاسين وهازه الجائزه وحامله وكنبكي وحالتي حاله فتعرفت على سعيده في هذاك المهرجان وسعيده هي اللي لبستني في المهرجان كامل وتعرفت عليها وبقات علاقتنا ماشي علاقه ديال الخدمه بيني وبين سعيده فهي علاقه اكثر من الخدمه علاقه ديال الاخوه علاقه صداقه. نقدر نقول لكم سعيده هي المزيوده ديالي وانا المزيوده ديالها مشاركين الطعام مع بعضياتنا كيف ما شفتوا معايا دابا في الاول ديال لا فيديو مع وليداتي مع وليداتها الى اخره. فانا فاش كنجي نتعامل مع سعيده وكنجي كنخيط عندها فانا كنخيط بعينيا مغمضين لان سعيده فهماني وعارفه لو كور ديالي شنو تيبغي لان كيف قالت لكم كل واحد كتخدم ليه على حساب لو كور ديالو. هذه القضيه مهمه ماشي حيت كنبغيو تجهيت نخيط جلابه هي تنخيط جلابه ممكن تعجبك جلابه عند واحد وكتبغي تصاوب بحالها وتقدر ما تجيكش كتخدم على لو كور على لو كور ولا على لو غو ديال لا دام واش كتبغي دي كولور فلاشي دي كولور باستيل واش إلوز واش تقدر تلبس شي حاجه شارجي ولا لي ديسكريت كتبقى بحال اللي كدير
ندير شويه لا بسيكولوجي داكشي اللي كاين. ومازالين عندي دي تونو ديال سعيده اللي غادي نشاركهم معكم من بعد ان شاء الله. كل ما تحت لي الفرصه نشاركوا معكم دي تونو اللي مخيطاهم ليا سعيده، ومخيطاهم لي عندي واحد لا تونو الا نقدر نقول لكم من 2012 ومازال كنلبسها لدابا. عقلتي ديك لا تونو اللي كنتي صوبتي ليا غوب كافتون من 2012 وهي اللي عندي ومازال كنلبسها لدابا ليومنا هذا. نسمح لي واحد لو خيطها لي في 48 اور. في 40 كان عندي مهرجان ديال مراكش. مهرجان ديال مراكش خيطتها ليا في 48 ساعه، ولكن شنو غنقول لكم ولا اروع ولا اروع. واشاك فوا كنلبس هذيك لا تونو كانني عاد خيطتها، حيت هي كدير كرياسيون ديالها دي بياس اونيك. وحاجتك الا خيطتيها ما لابسه حتى واحد صافي. ما ساليت هادشي اللي بغيت نقول لكم. هذا اقل شيء ممكن نقوله في حقك، والله اقل شيء ممكن نقوله في حقك. المهم ها نتوما جليليبه كيف ما كتشوفوا معايا انا حمقاتني هذه سعيده والله ما نتعاتق معك. ديالي انا لبست لكم واحد الموديل واحد اخر عجبني حتى هو، ولو انه مازال ما كاملش. سعيده هي جمعتها ليا غير بالفناتي، ولكن بغيت نوريكم غير هذا الديتاي هذا اللي كاين في لا مونش. شوفوا كيفاش كاين. هذا سي زواق المعلم وعاملين مشبك، حيت طونطونس دابا طوندونس كلشي تخراق داكشي مشبك. سي لا غروند مود دابا. سي ما بروبر كرياسيون هادي. سي موديل جديد يلاه درتو. كنشوف واش غينجح واش غيعجب بلوس دو كليونط. سي ما بروميير بياس اللي خدمت فيه. فوالا ان شاء الله ان شاء الله. اللي عجبك انت راه غيعجب الناس الاخرين. داكشي اللي انا شوفي ماشي غير هذا، ما عجبني كلشي. ما كرهتش داك لي بيس كاملين. شوف دابا ناخذ منه وحده. المهم واخا تشوفوا لي مونش شويه مقزمين عليه لان ماشي عبار ديالي، هذا عبار ديال واحد السيده اخرى ديال اون كليونط سعيده، لكن قلت لها ماشي مشكل. انا اللي المهم عندي هو نوري الزوينات ديالي. الموديل هذا هو اللي اهم في هادشي كامل. ايوا هادشي اللي كاين. الله يعطيك الصحه اختي سعيده دايره خديك. ولكن انا راه غادي نشوف فين ما غتبالي. عجبني واحد الموديل حمقني. هذا سعيده قالت لي كتصوبوا لواحد لا كليونط هي وبنتها. شوفوا معايا هادي ما كرهتش ندير انا والبنات شي حاجه بحال هكا. شوفوا ويتو هادي تلبسها ناكلها هي بالبوسان. شوفوا معايا شحال فنو. هذيك بزواق المعلم. سيدي كريب خلطت لو كريب. هذا درت لك كريب مع لا موسلين. باردون لا موسلين هنايا. عملت الفلور اون دي بوند باش نلعب بليزيور ماتيير. كيعجبني ندخل بليزيور ماتيير. لا دونتيل مع الفلور مع لا سوا مع لا موسلين. دابا هادي سعيده ملي كتلبس كتبان كومين غوب ياك. بيان سير كومين غوب كتكون اجيستي. ودرتها بزواق المعلم وعملت فيها شويه البيرلاج بور فير سورتير لو موتيف اللي عندي باش يعطي شويه لا لوميير. مي كيبقى ديسكريت طون سيغ طون. ما بغيتش يكون اوفر بزاف. ولكن هادي لانيفرسير ديال لا بتيت عندها يا اختي شحال فنه. الله يحفظها ليها تلبسها ان شاء الله بالصحه وبالهنا وتشوفها كيف بغات. الا كانت كتفرج فينا كنتمنى عيد ميلاد سعيد لبنتك وتفرحي بها وتشوفها كيف بغيتي ان شاء الله. درت هذا الستيل هذا. هذا c'est tenue marocain mais avec un combi. Ça c'est brodé à la main et ça prend du temps pour réaliser les pièces comme ça. تقريبا شحال كياخذ الوقت سعيده؟ La moyenne c'est 6 mois 9 mois ça dépend. حيت كتمشي لا برودري كطرز ابري كندخلوها نديوها عند المعلم يحمرها ابري تمشي البيرلاج ابري لا سانتور حتى هي كي اديكوا مع اللبسه. اي سا برون دو طون يعني لا موين 6 mois. اللي عطاتنا لا كليونت 6 mois دو طرافاي سي بارفي. داكور. ولكن راح سي تخيلت راسي لابساها ان شاء الله قريب. تخيلت راسي لابساها فاش غنحيد هذوك 10 كيلو اللي باقيين الاخرين ان شاء الله. جميل. كاين دوطر كولور نوتر تاع هما برودي انا ما نوريك معايا. هذه حتى هي سي با اونكور فيني مي شوف سي دو بياس برودي حتى هي على ما بيرلي. سي با اونكور فيني مي اون كور دو رياليزاسيون. نفس الخدمه جايه في لي مانش. جايه في لي مانش كامله نفس الخدمه.
هنا كاين في القفطان التحتاني شفتيها بغودي وفي القفطان الفوقاني حتى هو فن. الله يعطيك الصحه. في لي مانش ça c'est un peu chargé pour les grands fêtes عرفتي هذه فاش كتلبسي بيان سور لي اكسسوار ماكيي بيان كوافي عرفتي كيتبان ولا في الاحلام. ولكن هذا اللون عاوتاني حتى هو هذه الخدمه هذه حتى هي زوينه. هذا سي زوق المعلم. انا كنحاول الزوق المعلم ما نديرو ان بو مودرن ما كنمشيش بزاف كلاسيك. خديت ان موتيف جي كريي ان موتيف مودرن والمعلم ديالي حاول يمشي بلي كولور بور فير سورتير لا بياس ما تبقاش كتجيني بحال لي مورط طافيه يعطيها شويه الحياه. قلت لكم المهم هو انكم تشوفوا الموديل كيفاش داير. الموديل كيجي في لي مانش بحال هكا راس كنقولوا راس الكم. ابري انا حاولت ما نحطوش الفوق بالطول تحت باش يكون ان اكيليبر غادي مع لي مانش مع هاد لابارتي. شو عليك كيفاش داير كيجيو حتى قده وحده قد راس الكم قد فين كاينه الزواقه هنا. جميل صحه والراحه. الله يعطيك الصحه. زعما ديالي هذا انا مي اون كونفيرم لا بلو لا بلو لا بلو ان شاء الله. لا بلو ناس خيطريه سعيده غادي نشاركها معكم. اختي سعيده انا ما فهمتش كزربتي عليا ودرتي لي ليسياج اللبسه ديالي وما قلتيش للمتتبعات ديالي شنو اللبسه شنو هي والثوب مناياش وشنو هي لا كرياسيون ديالك فيها. حنا بغينا نخليو مفاجاه باش يشوفوها كيف ما بحال ديما خليتها لك سامبل. انت كتبغي تو سكي سامبل خدمنا على كولور لو نوار سي نوتر. انت المناسبه جو كرو عندك في الليل ياك عندي بالليل الليل سا دون بلوس سيرتو مع الكاميرا مع سي ان فون اللي غتخدمي عليه بيان. ودرت لك ان بتي رابيل ان بتي توش ان برودري بيرلاج في لي مانش كنقولوا حنا راس لكم اون بيتيت بارتي هنا وفي لا سانتور خليتها نوتر حيت انت كيف ما بحال ديما ما كيجيكش بزاف الخدمه شارجي. انا ما كتعجبنيش عليك غير ان بيتيت توش هكا خفيفه راه كتجيك غزاله. وحاولت كيف ما شفتي خدمتك على طون نوتر مشيت لك في لو غري في لو بلاك ديامون شي لي كولور لو ديغرادي يعني اللي قريب لي كولور بروش ديال لو نوار. ما بغيتش نخدم لك تو سكي ارجونتي دوري صافي بزاف عليك. بقيتي ديسكريت انت حطيت لك الشغل اللي كتبغي انت اصلا. ودابا اللبسه ديالي سعيده امتى غادي توجد؟ حنا دابا في لا فاز فينال لا فينيسيون. عطيتني دابا شويه الخدمه بلوس انا نديرو لي روتوش باش نقصوا لك لي 8 سنتيم نقصتي وغندوبلو لك لو بري فوا 2 ياك طرافاي. غنعملوا لي روتوش بعدا كاين ولا فينيسيون يعني ان شاء الله واحد ان ماكسيموم اون سيمين ان شاء الله تكون عندك. اون سيمين وي ما بقالنا والو نخدموا اليز حيت نقدر نعطيها لك انا في 48 اور كتعرفيني انا عارفاك بغيت نخدمها بعقلي بشويه ما بغيتش نخدمها وانا صافي. لا صافي لا خد بها بعقلك. كما شفتوا معايا شفتوا كيفاش فاش كيكون عندي برنامج كيفاش كنوجد. انا حاولت نشارك معكم هذه الحلقه هذه لان كي قلت لكم في الاول ديال الحلقه هو انني عندي برنامج اللي غادي نصوروا ان شاء الله الاسبوع المقبل اللي غادي نصوروا التلفازه وغادي يكون لصالح القناه الثانيه. ما غاديش نقول لكم شنو سميت البرنامج غنخليكم حتى تشوفوه ان شاء الله ويكون مفاجاه لان ما عنديش الحق نقول سميت البرنامج. وفاش كتكون عندي شي برنامج بحال هكا كنبغي نلبس راه فيا ما نقدر عندي زعما نمشي ستيليست وهذا ونلبس ولكن لا انا بغيت ندير شي حاجه ديالي نخيط ليا سعيده ولبس شي حاجه كي قالت لكم سعيده اللي غادي تجي مع لو كور ديالي وشي حاجه اللي دماغي باغيها ليا وشي حاجه اللي غادي تجيني انا زوينه وفي نفس الوقت تبقى عندي اللي نقدر نلبسها مره اخرى. هذه راه ما عطيهاش ليا سعيده راني مخلصه فلوسي لا سي فري سعيده زعما شحال من خطره كتخيط ليا شي حويجات كتعطيهم ليا كادو. مي هاد المره انا اللي زعما تعاملت معها لان كنقولها شوفي اخوه صداقه وخدمه ما كاين فيها لا هادي ولا هادي. المهم زوينات ديالي ان شاء الله منين غادي نلبس اللبسه قبل ما ندوز فيها في البرنامج ضروري ما غادي ندير لكم دي ستوري باش تشوفوني كيفاش غادي نجي بها. والحلقه ديال اليوم سالات نتمنى تلقانا وياكم في الحلقه الجايه باذن الله وبسلام عليكم. ولكن غادي نخلي لكم العنوان والتليفون ديال سعيده الحام في صندوق الوصف وما تنساوش تشاركوا معايا اي حاجه بغيتوها مني في الانستغرام ديالي اللي هو صدقي هدى اوفيسيال. وبسلام عليكم.